عسلامة ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم جيتكم في نهاية مطر كيف ما قاعدين تشوفوا. ما شاء الله المطر مصبح خيرات، الدنيا باردة مش كمطر هكا لا مطر وبرد وريح وكل شيء نهار كيما بالحق نحبه. انا شفت الطقس هكيكا قلت ياس هذيا لازم طنجرة الجيري تركب فوق الغاز. كملت حوسي وفطور الصباح وكل شيء، وبعد مشيت باش نطيب منه فطور ومنه عشاء. باش نعمل برغل ندبش بالقديد. خذيت الكوكوت باش نربح وقت، حطيت فيها شويه زيت وحطيت الطروف القديد. انا القديد كي عملته في العيد ما قليتوش، خبيته هكاك. خذيت ريفات القديد نفختهم في شويه ماء، خليتهم مدة نص ساعة هكاك متنفخين في الماء، وبعد قليتهم مدة 4 5 دقايق على نار هادية. فك الزيت هذيك زدت راس بصل مقصوص جويد وزدت كملت خليتهم يتقليو بالباهي مع بعضهم. حطيت طماطم، حطيت مقدار مغرفة ونص طماطم. راكم نقول مغرفة ونص معناها مش مغرفة مكومة، ديجا شفتوها المغرفة كيفاش تكون. هكا انا نتخيل في البرغل ملي لقيت المطر برغل مدبش محرحر يعمل الكيف. حطيت شويه هريسه عربي وقاعده هكا نقلي على نار هاديه. زدت شويه ماء باش القديد والطماطم ما تتحرقش، خليه هكا يتقليو في راحتهم. باش نحط كل شيء مع بعضه. خليت 3 فصوص ثوم كبار معناها مقدار 5 فصوص هكاك عادين. و كما قلت لكم باش نحط بخاص كل شيء مع بعضه ونخليه ياخذ غلوه. حطيت نص مغرفه صغيره كركم، ربع مغرفه صغيره فلفل اكحل، والملح حطيت شويه اكهو على خاطر عندي القديد كنت طيبو ديما بالقديد ما نحطوش برشا ملح باللول، يا اما نملحو الجمله ينحطوا شويه اكهو. حطيت مقدار نص مغرفه تابل، وكيف كيف اقل من نص مغرفه نقولوا 4 مغرفه صغيره فلفل احمر. خلطت وزدت مقدار كاس ماء هكاكا. كما قلت لكم قاعده نحط فيه كل شيء. هنا خديت البرغل غسلته وحطيته فقته شويه في الماء، خاطر البرغل اللي عندي متاع تونس وخشين معناها يستحق اكثر وقت تطيب. هنا عندي حمص وفول وعدس. حطيت العدس الاحمر، حبيت انا العدس هو اللي يخثر البرغل. الفول منفخ والحمص بطبيعه منفخ. كان العدس غسلته اكهو. كما قلت لكم كل شيء خذيه غلوه به مده 5 دقائق مع بعضه، ومرقت. صبيت كميه متاع ماء، ما صبيتش كميه كبيره على خاطر سكرت الكوكوت. كما تعرف الكوكوت كي نسكروها ما يلزمهاش فما نيفو متاع ماء ما يلزمهاش تفوتوا. حطيت شويه ماء، سكرت الكوكوت مده 30 دقيقه، خليتك الحمص والبرغل والقديد يطيب في عقله مع البرغل باش نعمل خبزه محشيه. خليت 250 غرام فرينه، نص مغرفه صغيره ملح، حطيت مقدار 2 مغارف زيت زيتونه، وزدت ابيض متاع العظم على خاطر الاصفر باش نستحقوا بعض باش ما يقعدش هكاكا يتلوح. حطيته في العجينه زادكم يعطي اضافه باهيه. لهنا نص كيس ماء دافي حطيت فيه نص مغرفه صغيره خميره خبز، وكيف كيف نص مغرفه صغيره سكر. خليتهم يتفاعلوا مع بعضهم وعجنت. لميت الفرينه بالماء هذاك، قعدت ناقصه شويه هكا، قعدت نزيد بشويه بشويه في الماء، ما نطريوهاش برشا. تجي كيف قوام الملاوي هكاكا، ما تكونش معناها تكون طريه في نفس الوقت نجمو نتحكموا فيها. هكا لميت العجينه وهبطها فوق الطاوله، عجنتها شويه ما عجنتهاش برشا، الكل في كل مده 3 دقائق هكاكا وهي صغيره الكميه. قعدت نعجن فيها حتى لين تحصلت على عجينه رطبه. كملت عجنتها، رجعتها للصحفه، دهنتها بشويه زيت باش ما تعمل شكل قشره، غطيتها وخليتها ترتاح طون اللي انا حضرت الحشو. هنا كم سي حضرت الحشو هيك العجينه ارتاحت، قاعده نخرج في الغاز اللي فيها. قسمتها على زوز، واحدة تكون أكبر شوية من الأخرى، الكبيرة شوية نحطوها ملوطة والصغيرة شوية نحطوها من فوق. من بيناتهم مش برشا، راه أما اللوطانية نعملوها أزيد شوية خاطر اللوطانية باش تبدا زايدة على حرافة متاع الفورمة ولا البلاتو كيما تسميوه. قسمت العجينة، رشيت شوية فرينة وباش نحل عجينة الأولى اللي قلت لكم تكون كبيرة شوية، ما نحلوهيش خشينه برشا، نخليو معناها تكون
جويدة أكثر منها تكون خشينة. خديت البلاتو هذايا متاع التارت، رشيت شوية فرينة باش من بعد تتنحى بسهولة وما تلصقش. حطيت العجينة ونقبتها بالفرشيطة باش ما تطلعش خاطر كمان فيها الخميرة. حطيت الهريسة. بالنسبة للصوص نجم نحطو الصوص اللي نحبو عليهم. حطيت انا هذا الحشو اللي نعملو واللي عملته اليوم، ومن المكثر هذا هو الحشو اللي نعملو. حطيت شويه هريسه، قليت كعبه بطاطا، هنا عندي شويه نص الزر متاع الدجاج طيبته في ملح وفلفل اكحل وتابل وشويه ليزاق دو بروفونس، وخديت جوز روس بصل كملت عملتهم كارميليزي مع الدجاج هذاك. وعندي جبن هذايا متاع الخاكليت بالفلفل اكحل بنين بالكدا، زدت كملت هكا. حطيت جبن كما قلت لكم. بالنسبه للحشو نجمو نعملوا الحشو اللي نحبو عليه. هذايا الاصفر متاع العظم اللي الابيض متاعو حطيته في العجينه، زدته شويه خل وخلطته هكاكا ودهنتك على حراف متاع العجينه هذيك اللي خارجه باش كي نحط العجينه الثانيه تلصق بالباهي. هذه العجينه الثانيه اللي اصغر شويه مقارنه بالعجينه الاولانيه، حليتها هكا بالقلقال وباش نهز نحطها فوق البلاتو نحاول باش نخرج الهواء ما نخليش فيها الهواء، وهنا نلصق جعتها بالعظم تلصق بسهوله. نلصق العجينه في بعضها ونقص الزايد ونتاكد اللي الجناب الكل مسكرين بالكدا. بالنسبه للعجينه هذيك نجمو نعملوا بها حاجه اخرى، والا انا مثال هذيك خبيتها وحطيتها في الكونجيلاتور، قلت اكيد باش يجي نهار ونستحقها. الاصفر هذاك متاع العظم اللي زدته شويه خل، دهنت الوجه متاع الخبزه من الفوق. وهذا بالنسبه انا نزينها بالطريقه هذه. تنجموا ما تزيدوها حتى شيء، لا تدهنوها لا تزيدوها سينوج ولا حتى شيء، تخليوها كيف ما هي ولا تحطوا عليها جبن. انا هكا دهنتها بالعظم وعملت رشها سينوج ونقبت هكا باش ما تتنفخش وتتحل، وحطيتها في الفور على 180 درجه من الفوق ومن اللوطه. تعدي نص ساعه على البرغل. حليت الكوكوط، لقيت بخيس كل شيء طاب بالباهي. زدت الماء خاطر لقيت الماء شايح مش متاع جاري، معناها زدت هيك كميه باهيه متاع الماء. والجلبانه حطيتها في الاخر على خاطر الجلبانه هذه في ساعه ما تطيب ماكس 10 دقائق وتكون طايبه. قلت ما عاود البرغل هز غلوه الا ما الجلبانه طابت. ولهنا ما سكرتش راني الكوكوط، جوست حطيتها طنجره عاديه. رميت قرن فلفل شايح، كيف زدت قرن فلفل اخضر. هنا سيي 5 دقائق وطفيت عليه وكان البرغل متاعي حاضر. كيف الخبزه المحشيه خرجت من الفور، قعدت تقريبا 25 دقيقه هكاكا. ما قعد لي كان باش نقصها نتنام الزلت كي خرجتها من الفور. قسيتها ابراج، انا قسيتها على 8 هكا تكون من داخل. كيما قلت لكم قبيله بالنسبه للحشو نعملوا الحشو اللي نحبو عليه. انا الحق من المكثر نعمل الحشو هذايا يعجبني، والا ساعات في بلاصه الدجاج نحط طن. قسيت برج من الخبز المحشي، عملتها مدوره كيف نجمو نعملوها مثلثه هكا تجي من داخل العجينه يعني البات ما تكونش خشينه، يكون الحشو بنين وحاجه شيحه وتمشي سختو مع حاجه جاريه هكا. البرغل سيء خذي غلوة بعد ما زدت الفلفل، انواع الفلفل كما قلت لكم. عملت وحار بالكدا، حطيت الفلفل شايح والفلفل الاخضر. ما قعدي كان باش نحطه في الصحفه. وهكا كان فطور، هو كان فطور وعشاء. انا كما قلت لكم انا ما نطيبش مرتين في النهار، نطيب مره هكا منه افطرت منه انا وقعد للعشاء ولله الحمد. اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. اما البرغل جي فيه بالكدا سورتو العدس ذيب وسايبه كان شي متاعو الحق جاء بنا على بنا. لاني هوا حطيت البرغل في الصحفه الكبيره وما قعد لي كاين باش نحط صحين ونفطر بيه. ولهنا ذقت معكم البرغل وذقت الخبزة المحشية. وهكا كان الفيديو متاعي لليوم ودبارتي لليوم. ان شاء الله تكون عجبتكم، ان شاء الله تكون حسة الاضافة. تو ما قعد لي كان نقول لكم ان شاء الله نلقاكم على خير من هنا للفيديو الجاي وبسلامة.